ازيكم؟ النهارده بقى جايه لكم فكره حلوه جدا من اقفاص الفاكهه. روح عند اي حد بتاع فاكهه وهاتوا منه الاقفاص، ممكن يديكوا الواحد ب5، ممكن يديكوا التلاتة ب10 على حسب المكان اللي انتوا هتجيبوا منه. تمام. بعد كده بجيب سكينه كده او اي حاجه بسخنها على النار، او ممكن مقص حامي وتروحي قصه الجنب ده كده زي ما انتوا شايفين، بس الجنب مش كله، احنا هنعمل حته منه بس. زي ما انتوا شايفين كده اهو، انا سبت حته اهوت، زي ما بقول لكم انا سبت الايه الثلاث صفوف دول في القفص من تحت. هنعمل ايه؟ هتخليكم معايا للاخر وهنشوف احنا هنعمل ايه. ده كده انا عملته كده 5 ادوار بس في اما جيت خلصت خالص انا عملت 4 بس. بعد كده هنروح عند اي حد بتاع ادوات كهربائيه ونجيب منه افزان، نقول له انا عايزه افيز. الافيز بحوالي نص جنيه او ربع جنيه، مش اكتر من كده، يعني هو مش اكتر من نص جنيه. تمام. بعد كده بقى بدأت اشبك كل اتنين ببعض زي ما انتوا شايفين كده اهوت. عملت كل اتنين ببعض، رصيتهم كده على بعض زي ما انتوا شفتوا، ورحت عامله كل اتنين ببعض، كل اتنين ببعض. دي بقى الحتت اللي احنا قطعناها فاكرينها، اللي هي باقي الجنب. تمام. انا مش هرميها، انا هكمل بيها الفكره بتاعت النهارده. الفكره بتاعت النهارده ممكن تعملي بيها افكار كتير قوي او حاجات كتير قوي. بصوا انا هجيب كده الجناب دي اهي، وبرده بالافيز اللي انا قلت لكم عليه، وهنروح برضو عاملينها بالشكل ده كده اهو. تمام. هروح حطها على الحته اللي انا سبتها فاكرينها، وباتنين افيز كده، واروح واخداهم من الجناب زي ما انتوا شفتوا كده. ممكن هنا تستعمليها جزامه، ممكن تستعمليها تربو في المطبخ، ممكن تستعمليها. انا هنا لما استعملتها انا حطيت فيها، حطيت فوق كده عارفين انتوا النتيجة الفاضية، ورقة النتيجة الفاضية، وحطيت عليها زي ما انتوا شايفين كده المفرش ده. تمام. وحطيت فيها كتبات ولادي، حطيت كل واحد كده عملت له ايه، رفين. انا عملتها 4 ادوار وعملت كده كل واحد رفين. انا هوريها لكم دلوقتي. عايزه اقول لكم الفكره سهله ومش مكلفه خالص. انا كنت جايبه الاقفاص، كنت جايبه الواحد ب3 جنيه، يعني كنت جايبه ال3 ب10 اهو. بصوا فكره تحفه قوي قوي، وهتنفعك في المطبخ جدا. ولو انت عندك حاجه عايز تخزنيها، ممكن تعملي دولاب كده للاطفال كده، حاجه كده مبدئيه. عايزه اقول لكم الفكره حلوه جدا. اتمنى الفيديو النهارده يعجبكم، ولو عجبكم اكتبوا لي لايك وقولوا ايه رايكم، واشوفكم ان شاء الله في فكره جديده.